الله. سبحان الله. تساقط التلج يا جماعة حاجة يعني سبحان الله. الأجواء جميلة والله، يعني الأجواء ما شاء الله الله أكبر، يعني حاجة الناس عايشة حياتها عادي. ده تصوير بين الشجر اهو. طبعا ده الطريق. لا إله إلا الله. سبحان الله. الله الله. دي إشارة مرور لازم نقف فيها. تلج كثيف جدا جدا جدا. ده عم ماشي بالعجلة اهوت في الجو الساقع ده، وبص لابس الجوانتي دي. الناس شغالة والدليفري شغال، كل حاجة شغالة. السما عاملة ازاي يا جماعة؟ سبحان الله. دي شكل السما. الأرض نضيفة خالص يعني سبحان الله يعني. ده لبسي والتلج عليه. كده الإشارة فتحت، نعدي الإشارة. تلج كثيف جدا يا جماعة والله. سبحان الله.
ده مكان مخصص للعجل. دي المحطة اللي أنا رايح أركب منها، نراكم وقت لاحق.